دابا غنبداو الخياطة. لاقينا دابا غنلاقيو الكم ديال الكسيوه ديال البنية الصغيرة. هذا هو الكم كي وريتكم كيفاش غادي نخيط. غادي ندير خياطة من تحت الباط، هاد البلاصة راه تحت الباط. نبداو على بركة الله. بعد ما لقيت هاد الجهة تاعت الكم، راه من هنا غيكون العنق. هاد الجهة تاعت الكم، دابا غنجيب هاد الجهة الثانية تاعت الكم، هاد الجهة الثانية تاني غنلاقيها بحال هكا. الجهة اللي لقيت الأولى، الثانية، دابا غنلاقي هاد الجهة الثانية، نلاقي هادي. دابا غتبداو تفهمو الكسوة بدات كتشكل. هنا غادي نديرو السيور، تبعو معايا الأخير. غنجيب الخياطة من هنا، من عند الباط، نطلع على جهة العنق. دابا الجهة الثانية نفس الطريقة باش لاقينا هاد الكم، باش لاقيت هاد الكم غنلاقيه بنفس الطريقة في الجهة الثانية. شفتو الكم ها هو لصق، شفتو السر مزيان. قلت لكم جبت الخياطة من تحت الباط حتى لهنا، ومن هاد الجهة الثانية من تحت الباط حتى لهنا لهاد العنق. صافي غندوز ندير لكم الثاني نفس الطريقة. دابا بدينا في الكميمة الثاني. هما بنفس الطريقة الكم الثاني. دابا بعد ما لاقينا الكميمات كتشوفوا هذا هو العنق. دابا غادي ندور السورجي على هاد الجناب، غنلاقي الجناب اللي من هنا من تحت، من هاد الكم حتى الجلال لتحت. تبعوا معايا حتى الاخير. دابا درت السورجي مع الجناب، السورجي في الملاقي ديال الكم. دابا غندوزو نلاقيو الجناب الثاني. دابا بعد ما لاقينا الجنيبات ديالها غندوزو نديرو لها السورجي، نيوا من الجناب التحتانيين. دابا غادي ندوزو نديرو فين غيدخل السيور، غنثنيو هاد الثنية ندورو بها العنق كامل كي قلت لكم في الفصاله حتى على اليدين غندورو من هنا. دابا غندورو الجنيبات. دابا بعد ما ثنينا الجناب غادي ندوزو نديرو نصايبو السيور، نثنيو حتى هو باش ندخلوه. كملنا غادي نركبوه. صافي دابا غادي ندوزو نركبو السيور، كنقادو نجيو الوسط. نجيو الوسط قدام الصدر، نديرو واحد الثقاب. تخافوش من الثقاب، راه ما كتسرب ما والو، غير ديرو بحال هكا. صافي دابا غادي ندخلو بحال هكا. نستمرو بحال هكا حتى ندخلو كامل. صافي دابا غادي نستمرو بهاد الطريقة حتى ندخلو السيور ديالنا كله. خرجنا من البلاصة اللي دخلنا منها، ودابا راه كملنا. كتشوف معايا الشكل النهائي قادو مزيان. قلبوا على الوجه ديالها. ها هما الكسيوات تبارك الله، طلعوا جوجات ديال الماما والبنية ديالها تبارك الله، جاو غزالين. الا بغيتو ديروا لاستيك في بلاصة هاد السير حتى راه كيجي. كنصح اي واحد بغى يدير يفصل بحال الكسوة، خصو تيدرب في شي توب يكون ما باغيش عاد يفصلها، حيت الفصاله ديالها كتبغي التركيز بزاف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.